بكم مشاهدينا الكرام في عدد جديد من صريح جدا. اليوم احنا نتكلموا على عيد الحب واللي معروف بال Saint-Valentin، هذا الاخير اللي خلق مسالة خلافية بين اللي ايد وجود ديالو واللي عارض الاحتفال به. حنا نزلنا الشارع وسألنا المواطنين اذا هما يحتفلوا به ولا لا. لا ما نطولش عليكم، خلينا نروح نسقسوهم ونشوفوا ارائهم. Le 14 فيفري، 14 فيفري، واش يجي في بالك؟ Le 14 فيفري يا خو، احنا مسلمين ما نامنوش به، ما نامنش به، ما تجيش في راسي كامل. نحب يما بابا اللي ولدوني، ما حملت لي 9 شهور في بطنها، هذا ما كان. ما نحب طفله، ما تجيب روحي الميزيريه ما والو. يلحق السن تاع الزواج 24 سنة، 25 سنه، نصف الدار راح نتزوج هذيك. كاين شغل اللي يتصنعوا في الحب، يديروا الحب عيد. عيد الحب انا نعرف عليه عيد الحب واحد يحب وحده، واحد يحب وحده يجيب لها cadeau، يدير لها cadeau، كثر لها من الهضرة الشابه، المشاعر الحساسه، الرومانسية الرومانسية الرومانسيه، فاهم؟ كثر لها بزاف صوالح. هكا نعرف على عيد الحب الى cadeau. كيما انا بالك عيد الحب بالك cadeau انا اللي ندير وحده ولا ما باليش، انا اللي نحبها ندير لي ما نحبها، فهمني؟ عيد الحب ça existe mais malheureusement en Algérie on voit pas ça. ما نامنش به، ما نحتفلش به، نعود نضحك، انا نضحك برك. اللي من تضحك؟ نضحك على اللي يوم يديروا في هذه الامور، يحبوا يشري لها طوموبيل، يشري لها زعما شيكولا، فهمني؟ دي نهار تاع Saint-Valentin، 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 هذه على كل حال الحب خباوه، راهم يوروا في الكراهيه. ماشي ديالنا باينه، احنا مسلمين وتعرف اللي يحتفلوا به غير الانانيش، المهني اللي يحتفل به. ولا والاخرى والمدام واش نقولها je t'ai pas oubliée، راكي في بالي، je t'ai ramené un bouquet de fleurs. ما يحشموش. حلو افيرون، نعرف العيد الصغير، العيد الكبير، عاشوراء، شي عاشوراء، الميلود، شي الميلود. هذا البرنامج خرج غير كيما عيد المرأة، عيد الحب، عيد المرأة، تقاليد تاع la mode تاعهم جديدة. ما نحتفلش به، apparemment c'est حرام et ça m'intéresse pas. Non, ça m'intéresse pas. حتى لو كان يجيبوك des cadeaux؟ Il y a personne باش يجيب لي cadeau. ملي كنت صغير نحتفل به، même كي كنت في باريس. مانيش عارفه، يحتفلوا به زعما يقول لك عيد العشاق et tout، voilà. وانت تحتفلي به؟ Non. علاش؟ Ça m'intéresse pas. حتى لو كان يجيبوك les cadeaux ليك؟ ما با بصحتي يلا ولا جابوا لي. بصح Saint-Valentin. واش معناتها Saint-Valentin؟ واش معناتها Saint-Valentin؟ واش معناتها Saint-Valentin؟ قول لي انت اللي سقسي فيك. دا تسقسي فيه، تسقسيني. واش معناتها Saint-Valentin؟ الله اعلم. واش معناتها Saint-Valentin؟ ما نعرف Saint-Valentin، نفهم عرب انا، بغيت نهضروا عربية نهضر عربيه، اللغة تاع بلادي برك. عيد الحب. ها أنا ما عنديش علاقة مع عندي عيد الحب تاع الاسلام تاعنا، حب يما وبابا وخوتي. ما كيما يقولوا اللي يحب عام طول، ماشي غير نهار. غريبة، وحنا عندنا الإسلام خير بديل لهذه الحاجة هذه. الحب ما عندوش عيد، اللي يحب يحب طول الحياة، طول سائر الأيام يحب. حرام على كل حال يا اخو، normalement ما يديروش، تاع الكفار يا اخو. Malheureusement, les Algériens aimer ça fait deux. Pour moi حرام يا اخو، pour moi واش نخمم انا حرام. ما تحتفلش به؟ ما نحتفلش به، jamais نحتفل به. الحمد لله célibataire، لا cadeau لا والو. عندي قلب ونبغي وحده ونحتفل به، نقول لها كل عام وانت، كل عام، نقول لها كل عام، كل عام وربي يخليك ليا. 14 فيفري يا خو، في الجزائر يقولوا عيد الحب، وفي الحب في الجزائر ما كاش. خلونا نعملوا 14 فيفري يا خو، الناس خدامه ويقول لك عيد الحب ما نخدموش نخرجوا. نحب ولادي وبلادي وخواتاتي واخواتي كامل، هذه اللي نحبهم، ولادي وبناتي. Ça n'a rien à voir، على بالي بلي c'est le jour de Saint-Valentin. Mais انا ما اخويا اللي يحب يمد شيكولا العام طويل وحنا خاطين هاد. ما يخصوش النهار هذا. ما يخصنيش كاع عيتي خو. زيري واش يجيبوك، تجيب لك بوبون حمر، تجيب لك شيكولا الميلكا. Jeunesse ماشي كيما حنا القدم، les anciens، حنا ما داروا لنا ما درنا لهم، حنا شبعنا غير المخبط. مو خاطين هاد العفايس، وانا pour moi اللي يحب يدي يدي لي يمه، انا par exemple ان شاء الله ندير العجوز يما ان شاء الله. انا ما نعرفش عيد الحب هذا و jamais درته، وان شاء الله ما نديروش كاع وما نوش يديروه لي ثاني. اذا واحد يحبك يحبك durant toute l'année، ماشي برك في عيد الحب يتفكرك ولا. نقولوا عيد الحب هذا هو. تقولوا ولا يقولوا؟ يقولوا، نقولوا، ما كان حتى مشكل هكا، وهذا حب يومك، كل واحد ونيته كيف دايرة. اللي نسمعها بزاف شيكولا، nounours هكذا، عبسة صغيره، دب صغير. poupon. poupon، كيما نقولوا حنا poupon، voilà، chocolat اللي بزاف اللي يدوها بزاف شوكولا والورد. كان تقول انت للزوجة تاعك، تقول لها نحبك، يشوفوك جايح. نعم. يديروا الورد، يديروا الريحه، كان اللي ما يشريو كرارس كاع. روح في الجامعة تسمع يا اخي، يشيل لها الريحه، يشيل لها الذهب، يشيل لها. يا صحابي تقولوا لي cadeau في عيد الحب، كان انا واحد. الجزائريين كاين اللي يحتفلوا به ونطلب لهم الهداية يا اخو، parce que ما يخموش.